بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبده ورسوله الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وعمل بسنته يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب. قالت: ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم. قال: هي راودتني عن نفسي، وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين، وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين. فلما رأى قميصه قد من دبر قال: إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم. يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين. يخبر سبحانه وتعالى بأن الأمر لما كان من شأن يوسف عليه السلام أن لما راودته امرأة العزيز قال: معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. وأن الله تبارك وتعالى قد حمى عبده ورسوله عبده ونبيه يوسف عليه السلام من الوقوع في هذا الأمر. قال: ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه. كذلك بهذا الحماية نصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين. ثم قال جل وعلا: واستبق الباب، يعني أن يوسف فر خارجا ليخرج من المنزل الذي هو فيه، وسابقته امرأة العزيز لتمنعه من الخروج. واستبق الباب هو ليخرج وهي لتعيده مرة ثانية. وقدت قميصه من دبر، فهو في أثناء هروبه يعني ركضت خلفه ثم جذبته من قميصه فشقته من خلف ظهره، من دبر أي من ورائه. وعند الباب إذا بالباب يفتح ويدخل، وإذا السيد رجلها سيدها لدى الباب. فاستطاعت بمكرها ودهائها أن تقلب المشهد ديت، فتجعل من نفسها المطاردة المظلومة، وتجعل من يوسف هو المعتدي والمفترس. فقالت على طول لزوجها وسيدها: ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم. على طول قلبت الحقائق وقالت له: هل ما جزاء من أراد بأهلك سوءا؟ وهذا يعني بعث لغيرته أن أهلك، وهذا الذي يريد بها سوء. ثم اقترحت العقوبة فقالت: إلا أن يسجن أو عذاب أليم، أو يعذب عذاب أليم بالضرب والإهانة وهذه. وهذا من عظيم الكيد، فإن قلب يعني المشهد بهذه السرعة وبهذا بحضور هذه البديهة، فبمجرد أن يفتح الباب وترى سيدها على طول لا ترتبك ولا كذا، وهي التي ركضت، وهي التي يعني جذبتها، أرادت أنها يعني تمنعه من الخروج، وهي التي يعني كانت الآن في هذه اللحظات كانت تراوده عن نفسه. أمر عجب. فعند ذلك قال يوسف ببراءته وبديته، قال: هي راودتني عن نفسي، لست أنا الذي يعني كنت أريدها عن نفسها وأنا الذي يعني هجمت عليها، وإنما هي راودتني عن نفسي. وتدخل طبعا الأمر، عرف هذا، وأصبح الزوج أمام يعني هذا المشهد، زوجته تدعي هذه الدعوة
وهذا الغلام الذي كان يتوسم فيه الخير ويرى فيه كذا وكذا يدافع عن نفسه بهذه، فبدأ يعني يستعين ب يعني بعض يعني من هم أقربين له، فجاء بأهلها ليكون هذا أدعى للستر عليها إذا كانت بالفعل فيها يعني كان عندها هذا الأمر. ما جاب ناس من أهله، لكن قال الله عز وجل: وشهد شاهد من أهلها، مما يدل على أن الرجل قد عمد إلى ناس من أهل المرأة ليكون هذا أولا يعني شهادة منهم على حال يعني قريبتهم، وكذلك الأمر يكون في ستر إذا كان الأمر فيه شيء، فلا يفضح وينشر الخبر عند القاصي والدان. وكان هذا الشاهد الذي من أهلها قال إن كان قميص، فكان من أهل العقل والحكمة، قال إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين. إذا قميص يوسف قد شق من أمام فهذا نعم تكون هي صادقة، لأن معناه هو الذي هجم عليها وهو الذي يريد اغتصابها، وهي تدفع عن نفسها، وتدفع عن نفسها لا بد أنها في دفع عن نفسها ممكن تشق قميصه من أمام. إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين، وإن كان قميصه قد من دبر فكذب وهو من الصادق. أما إذا كان قميصه قد من دبر فهذا معناه أنه هو الذي كان يفر وهي التي كانت تريده. هذا كان يعني القرينة التي حكم بها هذا الحكم القرائن الذي حكم بها يعني هذا الشخص الشاهد الذي شهد هذا الأمر واستشهد على هذا الفعل، ورأى أن الأمر ينبغي أن يحكم بهذه القرائن على هذا النحو. وهذه قرينة لا شك أنها يعني ودلالة واضحة. فقال جل وعلا: فلما رأى قميصه قد من دبر، لما جابوا القميص وقال شوف هذا القميص ورأى أنه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم. يعني هذا التدبير، الكيد هو هنا يعني المكر والحيلة وإرادة إيصال الضر، يعني هذا الاتهام الذي اتهمتم يوسف هذا من الكيد. إن كيدكن عظيم أيها النساء، يعني إن كيدكن النساء إنهم كيد عظيم. فانظر هذا الذي يعني قد قتلها حبا وتريده، لكنها يعني عندما يتعلق الأمر بها وبالفضيحة على طول تنقل الأمر إليه وتتهمه هو بهذا الاتهام يعني الشنيع. إن كيدكن عظيم، أيضا بالغ مبلغه في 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 في, في الكيد. الحكم بالقرائن هنا، أو هذه يعني القضية هنا فيها حكم القرائن، وقبل هذا حكم يعقوب عليه السلام بالقرينة. فإنه لما رأى قميص يوسف وأتى به إخوته عليه الدم الكاذب، حكم بالقرينة. قال لهم: متى كان الذئب عاقلا حكيما يأكل يوسف ولا يشق قميصه؟ فحكم بالقرينة هنا، وأن القرينة قائمة على أن هذا الذئب بريء من دم يوسف. وهنا كذلك أيضا نفس الأمر بالنسبة للقميص وبالنسبة إلى القرينة التي عليه. وقميص يوسف له شأن في كل هذه القصة. ثم كان من أمر أنه قال إما أن يكون هذا الشاهد يوسف أعرض عن هذا، يعني لا تذكر هذه الحادثة خلف هذه الأسوار، خلاص أعرض عن هذا الأمر لا تذكر، وذلك حتى لا يفتضح أمر يعني هذه المرأة. يوسف أعرض عن هذا أمر، استغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين. استغفري لذنبك، أنت مخطئة وأنت الذي تريد هذا، يعني اطلبي يعني مغفرة هذا الذنب إنك كنت من الخاطئين. أهل هذا استغفار لله سبحانه وتعالى، أهل يؤمنون بالله وبالتالي يرون أن هذه جريمة ويجب أن يستغفروا، أو يستغفر لصاحب الحق من البشر إذا كانوا هم غير مؤمنين بالله. لا شك أنهم كانوا على
يعني شيء من الإيمان بالله سبحانه وتعالى وبعقائدهم التي كانوا عليها. فإن على كل حال يعني عموم الأمم والأفراد كانوا يؤمنون بالله بصورة من الصور، ومنهم أكثرهم بالله إلا وهم مشركون، وقد يروا أن هذه يعني من الذنوب وأنها تستحق ديت، ولكن تستحق يعني التوبة والإنابة والمغفرة الله تبارك وتعالى. أو استغفري لذنبك، من اطلبي مغفرة ذنبك، هذا ممن أسأت إليهم من البشر إذا كانوا غير مؤمنين بالله، كان يكون الاستغفار يعني وطلب المغفرة هنا من الزوجة ومن له حق. إنك كنت من الخاطئين في هذا الأمر. ولكن الأمر مثل هذه الأمور عادة لا يعني يمكن إخفاؤها تماما، لا بد أن يتسرب يعني الخبر من هنا أو هناك. فتسرب الخبر إلى يعني نواحي المدينة، وخاصة كما يقال نساء علية القوم وأشراف القوم. قال جل وعلا: وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين. حديث النسوة بقى الثرثارات التي المنافقات التي يظهرن خلاف ما يبطن، فيبدو أنهن حسدن امرأة العزيز على أن كان عندها مثل هذا الغلام الشاب الوسيم الذي يعني سرت بذكره أو بخبره الأخبار والمخبرون. وقالوا بقى في حديثهم يتحدثون، قال نسوة في المدينة، نسوة مجموعة من النساء في المدينة التي يعني فيها يوسف عليه السلام عاصمة مصر، قالوا امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه. قالوا هذا بصورة من صور يعني الاستنكار. امرأة العزيز، عزيز مصر، تراود فتاها عن نفسه، فتاها وهو عبدها مملوكها عن نفسه. شلون امرأة سيدة شريفة كبيرة ويعني تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا، إنها قد أحبته حبا عظيما. معنى شغفها، أصل الشغاف اللي هو الغلاف الذي يغطي القلب، هذا الغشاء الذي يغطي القلب الذي يسمونه الغشاء البريتوني، هذا الشغاف، شغف القلب. ومعنى شغفها يعني أن الحب قد اخترق يعني غلاف قلبها وسكن فيه. قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين. إنا يعني هذه النساء تتظاهر بالعفة، وهذه نراها في ضلال مبين، إذ كيف لها أن يعني تحب عبدها وفتاها هذا الحب. قال جل وعلا: فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكئا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلنا حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسه فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكون من الصاغرين. فلما سمعت مكرهن، أي امرأة العزيز، لما سمعت بكلام هذه النسوة عليها وعرفت أن هذا مكر، إنهم يقولن هذا من باب إظهار ما ليس في الحقيقة والقلب، فكلهن يتمنين مثل هذا الأمر ويسعين إليه ولكنهم يظهرن هذا. فلما سمعت مكرهن أرسلت إليهن أن يأتوا في ضيافة عندها وأعتدت لهن متكئا. أعدت، وهنا أعدت مع زيادة التاء يدل على العناية الفائقة في مكان متكئ، مكان للراحة، كان يكون مكان يهيأ باب الطعام والشراب والزينة والتنافس فأعدت متكئا لهن مكان للراحة فيه على يعني أكمل وجوه يعني
الراحة في مثل هذا الوقت والزمان. وكان يعني أهل مصر في هذا الوقت أهل جنات وعيون ونعمة عظيمة كما وصفهم الله تبارك وتعالى. وآتت كل واحدة منهن سكين للفاكهة ونحو ذلك، يعني وضعت أنواع من الفواكه، وضعت سكاكين لكنها سكاكين حادة شفرات ليقطعن بها الفواكه. وقالت أي ليوسف اخرج عليهن. يوسف كذلك هذا طبعا يعني فتى عبد مأمور في البيت، اخرج عليهن ليقدم شيء من يعني الطعام والشراب واليد. قال جل وعلا فلما رأينه أكبرنه. النسوة في هذا المكان المريح لهم، حالة الجلوس واسترخاء وأكل وحديث وثرثر على هذا النحو. وخرج يوسف عليه السلام وهو في قمة الحسن والجمال، كما قال يعني النبي صلى الله عليه وسلم أعطي يوسف شطر الحسن، يعني أن الله تبارك وتعالى وزع شطر الحسن في كل الخلق، كل الجمال الموجود يعني في الرجال والنساء، هذا نصف 50% من الحسن الذي خلقه الله تبارك وتعالى، وخص يوسف عليه السلام ب50%، يعني نصف الحسن عند يوسف. فانظر شخص اجتمع فيه نصف الحسن المخلوق في الأرض كلها. فلما رأينه أكبرنه، رأوا أنهم أمام أمر عظيم مهول، قمة في الجمال والفتنة بالنسبة للنساء. وذهلن عن أنفسهن. أكبرنه قال جل وعلا وقطعن أيديهن. ذهلن، أصبحت كل واحدة منها في حالة ذهول، مثل الذي خلاص ذهب بصرها وسبيت ما ليست مع نفسها، فهي تقطع الفاكهة لا تشعر بحركة السكين في يدها، فيبدأ السكين يأكل من لحمها ويسيل الدم في يديها وهي لا تدري. وهذا منظر يعني الله يصور لنا بنفسه سبحانه وتعالى، هو منزل هذا الكتاب يصور لنا بنفسه هذه الصورة من صورة ذهول هؤلاء النسوة من جمال يوسف عليه السلام. وقلنا عندما رأينه حاش لله ما هذا بشرا. حاش لله نفي، يعني أن يكون الأمر هذا بشر، ما هذا بشر، حاش أن يكون هذا بشر. فجزمنا جزما أن هذا لا يمكن أن يكون يعني أنه ينتمي إلى البشر، إن هذا إلا ملك كريم. هذه الصورة التي نراها أمامنا ليست هي يعني منتمية للبشر، بل هذا ملك كريم نازل من السماء. عند ذلك قالت لهم، قالت فذلكن الذي لمتنني فيه. خرج يوسف ثم بدأ يقول هذا الشخص الذي لمتنني فيه جلستن تتكلمن في مجالسكم تقولن امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه، فهذا هو يعني الذي يراود، ليس هذا يعني شابا كسائر الناس وعبدا من العبيد، لا. قالت فذلكن الذي لمتنني فيه. ثم بقى أخرجت لهن مكنون نفسها، ما كانت تخفيه أخرجته في حديثها السري لهؤلاء النسوة. فقالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسه، فأقرت بالفعل. الحديث الذي نشر هذا عني الصدق، أنا بالفعل راودته عن نفسي، فجزمت بهذا فاستعصى. وهذه شهادة منها في هذا المجلس الخاص عن يعني براءة يوسف عليه السلام وعن إيمانه. قالت فاستعصم. والاستعصام هو يعني الامتناع، دخول في أمر يعصم يمنع، يعني امتنع وأبى إباء شديدا. ثم بينت لهم عزمها في مستقبل الأمر. قالت ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكون من الصاغرين. هذا المستقبل،
لئن لم يفعل ما آمره به. وهذا الآن أصبح الآن القضية مش قضية يعني طلب منها ومراودة واستعطاف له، لا، أمر أنا سيدته يعني ألزمه بهذا إلزاما، ولم يفعل ما آمره. أصبح هذا العشق والغرام وكذا أصبحت أمر بالأمر. لا يسجنن، لو ادخلنه السجن ولا يكون من الصاغرين، ولا يكون من الصاغرين يعني من المهينين الذي أهينه وأذله. فتنة عظيمة، فتنة عظيمة يفتن بها يوسف عليه السلام. هذه لا يصبر عليها إلا يوسف ومن هو مثله ممن أخبر عنه النبي صلى الله عليه وسلم: ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال نفسها فقال إني أخاف الله. هذا يحتاج إلى أمر عظيم جدا من مخافة الرب تبارك وتعالى. فهنا يلجأ يوسف إلى الله تبارك وتعالى. ما له معصم، ما له ديت، لا يقدر يخرج مما هو فيه ولا ديت. والأمر يعني قد بلغ زوج المرأة وبلغ الناس وكذا، وامرأة مصرة على هذا الأمر وفتنة قائمة. قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه. السجن سيخرجون من هنا بجريمة وتهمة إلى السجن، هذا أحب إلي أن أعيش في السجن من أن أعيش في هذا البيت. صح أكون معزز ومكرم، ولكن مع يعني الفاحشة. قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه، من فعل الفاحشة والبقاء ومجاراة هذه الفاجرة فيما تريد. وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين. قال رب إلا تصرف عني كيدهن، كيد هؤلاء النساء الفاجرات هذه، لأن كل واحدة أصبحت هي كذلك تقول له: لما يعطي سيدتك هذه يكن بك الحظ ويكن كذا، ماذا عليك؟ لماذا تمتنع منها؟ فكان الأمر كذلك، يعني لم يصبح يعني زوجة العزيز وحده هي التي تراود، بل بقية الفارغات النسوة يعني يدفعنه إلى هذا الأمر. قال وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن. والصبا هو يعني الرجوع، يعني أرجع بعد ذلك، بعد الاستعصام وبعد الإيمان بالله والاستمساك بالحق، أرجع إلى يعني هؤلاء الفاجرات. وأكن من الجاهلين، أصبح من مجموع الجاهلين الذين ينتهجون هذا السبيل الذي هو سبيل يغاضب الرب تبارك وتعالى ويغضبه، وهذا من الجهل بالله تبارك وتعالى. قال جل وعلا: فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن. استجاب الله تبارك وتعالى دعاءه فصرف عنه كيدهن. أصبحت بقى الملاحقة وهذه التي كنا فيها صرف عنه، يعني خلاص كأنهن يئسن منه وعلمنا أنه خلاص هذا جبل أشم لا يمكن ارتقاؤه ولا يمكن يعني إذلاله. إنه هو السميع العليم. إنه الرب سبحانه وتعالى هو السميع لدعاء عباده سبحانه وتعالى، العليم بأحوالهم. وهذا دعاء مخلص من يوسف عليه السلام إلى ربه جل وعلا، فسمع الله تبارك وتعالى دعاءه وعلم حاله فاستجاب الله تبارك وتعالى له فصرف هذا، يعني كأنهن خلاص قطعنا الأمل، قطعت امرأة العزيز الأمل في فادية. لكن بقي ما في نفسها من يعني الحقد عليه، وبقيت القالة التي انتشرت في البلد. قال جل وعلا: ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين. ثم بدا لهم بعد مدة من بعد ما رأوا الآيات على أن يوسف عليه السلام طاهر نظيف مؤمن معتصم، وأنه يستحق التكريم، لكن حتى ينفوا عن أنفسهم يعني التهمة فلا بد أن كذلك يلحقوها يعني بهذا البريء، وأنه ينبغي أن يغيب من هذا المكان، ولكن لا يغيب إلى يعني حرية، بل يغيب إلى السجن. ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات، زوجها ومن
يعني حول زوجها من المتنفذين ليسجننه حتى حين. خليه يروح السجن وحتى يسكت الناس وينساه الناس وينسى هذه وتقطع الألسنة. لا يسجننه حتى حين، حين ما بدون تحديد. فانظر هذه الفتنة. يدخل بعد ذلك يوسف في البلاء الثالث من جملة الابتلاءات التي يبتلى بها هذا النبي الكريم. خلصنا من فتنة المرأة، والتي الفتنة التي هي يعني قمة الفتن. بهذه فتنة السراء هذه تأتي أيضا فتنة الضراء، فيلقى في السجن بغير تهمة وبغير ذنب وبغير جريرة، ثم ليس هناك له من قريب يعني يزوره يعرف حاله، ليس له من مناصر يرفع قضيته يدافع عنه. هذا غريب طرير، ليس له أحد يعني في هذا البلد، والذين عمدوا إلى سجنه هم الذين اشتروه وكان في بيته، ما أصبح له أحد. قال جل وعلا: ودخل معه السجن فتيان. في دخوله للسجن وافق دخول يوسف إلى السجن أن دخل معه فتيان إلى السجن. قيل إن هؤلاء الفتيان كانا يعملان عند فرعون واتهما بالتآمر عليه. أحدهما كان ساقي فرعون، ساقيه للخمر، والآخر كان خباز عنده. ودخل معه السجن فتيان، قال أحدهما: إني أراني أعصر خمرا، وقال الآخر: إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه، نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين. مرة ثانية يعود الأمر إلى الرؤيا، وهذا يوسف يعني آيته هي الرؤى وتفسيرها. فالله تبارك وتعالى يجعل له هنا يعني من يدخل معه السجن فيرى هذه الرؤيا. دخلوا رأى واحد منهم قال: إني أراني أعصر خمرا. أنا شفت أنا في النوم وأنا أعصر خمرا، يعني يعصر عنبا مثلا ونحو ذلك ليصبح خمرا. وأما الآخر فقال: إني أراني أحمل فوق رأسي خبزة تأكل الطير منه. أنا شفت في النوم إني أحمل خبز فوق رأسي كمان يحمل يعني، وأن الطيور تأتي وتأكل منه. ويعني دائما السجين يبي يستشرف الغيب، ما يعرف ايش الذي، هل سيحكم عليه بالقتل بالبراءة بغيرها، متى سيخرج من السجن، فيستنكه ويستشرف في الأمر الغيبي. والأمر الغيبي ده غالبا ما يأتي عن طريق الرؤية. فالرؤية ربنا سبحانه وتعالى أجعلها أحيانا تكون يعني لاستكشاف شيء من الأمر الغيبي. وتوسم يعني هذان السجينان في يوسف الخير، وظن أن هذا الرجل ممكن أن يعني يؤول ويفسر لهما يعني رؤياهما. قالوا: نبئنا بتأويله، نبئنا بتأويل هذه الرؤيا، إنا نراك من المحسنين. فبدأ يوسف عليه السلام ليعرفهما بنفسه ويدعوهما إلى الله تبارك وتعالى، وهذا شأن عظيم من شأن يوسف عليه السلام الداعي إلى الله تبارك وتعالى النبي الكريم. فقال لهما: لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما، ذلكما مما علمني ربي، إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون، واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب، ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء، ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. سنأتي إلى هذه الآيات إن شاء الله بتفصيل لنعيش في ظلالها مع يوسف عليه السلام في سجنه، المحنة الثالثة من الامتحانات والابتلاءات التي يدخل فيها نبي الله يوسف عليه السلام. اكتفي اليوم بهذا، وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.